بسم الله الرحمن الرحيم. اخويا ابراهيم، كنشكرك على التتبع ديالك جميع الاحداث ديال المباريات ديال اتحاد السوالم لكرة القدم النسوية هذا الموسم هذا. فاظن على اننا عانينا هذا الموسم من ارضية الملعب، فكناخذوا الحصص التدريبية ديالنا، فكنستحقوا نكونوا في البوديوم. هذا العمل ما جاش عن فراغ، فتعبنا، خدمنا، لازمنا اننا ننالوا النصيب. شكرا مكتب مسير اتحاد السوالم لكرة القدم النسوية اللي وفر لي جميع الظروف على انني نشتغل. اظن على ان الادوات موجودة، لما لا ان ابدع داخل رقعه الملعب. فاظن الشكر الثاني فهو للاعبات اللي بكل صراحة كلمة شكر قليله في حقهم. فوق راسي تاج فوق راس، دائما كنبغيهم كنموت عليهم، دائما تنقولها بهذه اللغة هذه، كنموت عليهم، ما غاديش يحيد ليا شي واحد. وهذا هو سر المهنة ديالي وسر العمل ديالي، وان قريب للمجموعة ديالي وكنبغيها وغنبقى معاها وغنبقى نبغيها حتى من غتسالي la saison ان شاء الله. وهي سالات اخر مباراة اللي غلب على طابع الحب والصدق امام فريق رجاء الجديدي، اللي بكل صراحة فريق اللي انا اتحسر لهذا الفريق، وكل احترام وكل حب وكل صدق، لانه فريق يستحق الصعود الى القسم الثاني. له لاعبات متمكنات، له لاعبات محترمات، لاعبات اللي بكل صراحة قادرين على اللعب في اعلى المستويات. اظن على ان كذلك طريقه ولا système de jeu باش خدت هذا الموسم المسار ديالي الكروي مع اتحاد السوالم، اظن على ان كاين قراءات بكل صراحة، خصوصا les cadres ديال ال football féminin لابد تكون عندهم قراءات ولازم تكون عندهم دراية بكره القدم النسوية من اجل انهم ينجحوا في المسار ديالهم. اظن على ان كلمة شكر لجل الصحافة اللي بكل صراحة اللي تابعونا وقالوا كلمة حق في قلبنا، فاحنا تعذبنا تكرفسنا، اليوم حنا في البوديوم. ما عليا الا ان نشكر الجميع سواء اللي معايا ولا اللي ماشي معايا، فكنقول لهم بكم باش انا اليوم كاين هنا وغادي نواصل العمل ديالي مهما حدث، وانا موجود في كره القدم النسوية ولا في كره القدم العامة. غادي دائما يدي ممدوده لا اللاعبين ولا اللاعبات ولا جل المكتب المسير ديال جل النوادي كره القدم، لا في العصاب لا في الهوات. فانا موجود تحت الاوامر الخدمات ديالي. بكل صراحة تنوجه تحية لهاد اللاعبات ديالي اللي تنموت عليهم، مرة اخرى غادي نعاود نكررها، تنبغيهم. تنوجه تحية للعائلة ديالي، والنجاح ديالي كيرجع للزوجة ديالي. شكرا. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة كنبغي نشكر ال coach ديالنا اللي ما بخل علينا بحتى شي معلومة الحمد لله، وكان معنا كان لاعب معنا قبل ما انه يكون coach، كان كيموتيفينا ديما، كان مامن بينا وكيقول لنا ان شاء الله غادي نحققوا الحدث في هذه المرحلة ديال الاياب ان شاء الله. وكيف ما سبق لنا وقلنا بان هذه مرحلة الاياب غتكون ان شاء الله كلها فوز، وكلها غادي نكونوا دائما عازمين على ان نكونوا حنا اللي كنحصلوا على 3 نقاط. الحمد لله درنا مرحلة الاياب كاملة بتعادل واحد، وهذا الشيء كيدل على الخدمة ديال ال coach ديالنا والصدق ديال اللاعبات اللي معايا في الفريق. كنبغي نشكرهم وكنشكر المكتب المسير، وكنقول احنا فريق كتجمعنا الصداقة وكنكونوا احنا عائلة فوق ارضية الملعب، داكشي علاش كنستحقوا اننا نطلعوا للقسم الممتاز. وشكرا. السلام عليكم، معكم حنان بوعوده لاعبه اتحاد سوالم الطريفيه. اليوم كنتواجدوا في مباراة ال finale اللي خدمنا عليها في la semaine كاملة، نقولوا العام كامل الخدمة تقادت اليوم ولعبنا واستحقينا الفوز ديالنا. وكنشكر المدرب ديالي منير هاشمي عافير، الجميع الخدمة ديالو والتضحيات ديالو بالعائلة ديالو بصحابو بالوقت ديالو كامل. شكرا بزاف. كنوجه تحية ل l'adversaire اللي رجاء الجديدي، كنشكروه شكرا جزيل. شكرا. معكم ايمان زاوي لاعبه فريق اتحاد سوالم. اليوم كانت المباراة جيدة، كنا خاسرين ب1-0 وحققنا الفوز في deuxième mi-temps، وحققنا هذا العام الصعود ان شاء الله، وكنتمنى كلشي يكون مزيان.